اويلي يابا، خبزة حارة وبتيتة هم حارة وشاي هم حار، وبهالبريد وصوبة الجزء الرئيسي. اويلي يابا، واخيرا راح اكل مرتاح، ما حد يجيني. اسم الله شكو؟ شلونك شباوي؟ هلا حبيبي، شكو شلونك؟ مو غير ابن امي. شنو مو غير؟ انت مو ابن امي. مو ابن امك، احكي عدل. شبيك؟ راتب مالتك ثقيل. هسه يلا. بس انت شنو تاخذ قبل الخبزة، تاخذ من هالثمه؟ كيفك هي؟ هاي شبيك؟ قحط بحط. قحط بحط، روح انت سوي هاي بوتيته. ابوي اليوم جايب له 10 كيلوات. كان لكمه صغير بس كنت صغير اللي قمته. ايه خوش. صغيرة. ايه. اعطيك خبزة صغيرة. خطي خطي، خل اعطف عليك. لا هاي خبزة صغيرة، هاي بيها بوتيتين. ها. هاي روح. لك هاي بوتيتين ما تصير. طيب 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 طيب، شنو؟ لك هاي ما تصير بيها لكمة. هاك. هاي شنو هاي؟ يلا خذ لك لقمة وامشي. شلون هاي؟ هاي شباب. امشي حبيبي. لا لا يلا يلا خلاص. ها واحدة واحدة. يلا خشوش. يما اسم الله، لغفة لغف لغفة لغف، وين راحت؟ شنو هاي؟ لك هاي تمساح. امشي عنا، راح راح بيدك. ايش هذه؟ شنو هاي؟ لك هالكبرات لغف، الماعون لغف، كان اعطي شوية بعد اكبر ياخذ الماعون ويا هديه. هذا اعطيك شاي شلون؟ الله يوفقك منتظر، خلصت لي اياهن، كان ايش بقالي؟ هاي يلا شباب، طون علاج راح يجيبوا شلون سكواد. يا شباب عاشت ايدك، عاشت ايدك حسين. يلا كل واحد ياخذ له كفر وبتجي على مود ما يغدرونه. عاشت ايدكم، عاشت ايدكم. وجهز سكواد على اليسار. محمد تحكي صدق نفس الشاقة، يعني هم قدامك مباشرة يضربوا واحد بقناص والباقيين احنا نضربهم، بس طلع المزهد مسدس. لا شنو؟ من هذا؟ ها؟ شبيك؟ شبيك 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 اشباب؟ ها ها عمي، ها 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 شكو شكو. اكو شباب بس دقايق. انت شو تعرض عنك موبايلي؟ شو تريد؟ يلا بسرعة، شو تريد؟ اريد العب وياك بوبجي. تلعب ويا بوبجي؟ روح ويا، اطلع اطلع يلا. هاي بيت كبره على جنبي. ايه يلا يلا امشي. اشباب ايش بيه؟ يلا خلاص، شوف راح ابصك قوي، روح اسوي. لا ابص ابصك قوي. حيوان موبايلك موبايلك. انا رجلك والعباس. يلا امشي امشي. وين ما رحت لحقني. خب متت من وراك، انا علمك انتهى. عجل عجل شباب، تعالجني. نعم نعم. بسيطة بسيطة، أنا علمك يا شباب ولا عمص، ما تخليني ألعب وياك بوبجي. مو بسيطة، كلش سهلة. إيه يلا يا معودين، بقى بس سكواد واحد فقط. يلا عاشتيكم شباب، ضرب هذا بالعوم مبين مبين. يلا شباب عاشتيكم وعلى كفو. اهو بدينا برحمة الله، يعني اجي الشتاء وجا البرد، ليش تسدوها 6 ساعات وتعطوها نص ساعة؟ ليش؟ استغفر الله العلي العظيم. يا شباوي يا الله، ليش ما تخليني؟ ليش ما تخليني افوز وياك؟ والله يمه، ليش ما تخليني ياكل وياك وتيجي؟ يمه يمه قلبي. لك تعال اليوم راح اسوي. والله. الله. هذا انت يا منتظر؟ هاي ليه ما خليتك؟ ليه ما خليتك تلعب وياي بوبجي؟ ايه وما خليتك بوتيتك؟ هذا.